يلا بشير، رح نتسوق. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي عنوني قاعد تشتغل مخضرة تبيع، ها؟ تعال خليني اشاورك بابا، ايش رايك نضحك على عنوني ناخذ الخضروات؟ بقولك هاي ما ينضحك عليها عمو، هاي طفلة لو مشيطنة هاي. هي مش وقت هاي قامت تبيع مخضر. والله ما ادري. ها؟ ما ادري، يمكن من اليوم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو هاي؟ عمو، هاي قلبها نافحها، ها؟ كانت ايش بيك اطول من حتى ما تشتغلين؟ ها؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك عنون؟ زين. هاي من شوكت قايمة تشتغلين تبيعين مخضر؟ ذاك اليوم. ها، زين، بدينا اكل وماكو؟ لا، ماكو. هم؟ ليش ماكو بدي؟ زين، نذوق. نذوق. الذوق. خلنا اسعار. كل شيء بألف. والله عمي زين. والله زين، والله زين. هذا بألف، وهذا الماس ب1500. ايه. والفراولة. لا، شنو كل شيء بألف؟ شنو شو اسمه؟ يلا المهم، ايه، الفراولة بيش؟ بألف هاي؟ هاي بلف. يلا خلينا نذوقها. اي، بألف. خلينا نذوقها. زين، طيبة؟ اي. هم؟ اي. وقف بابا، غسل لنا اياها، احنا ما ناكل بدون غسل. هاي تعاي غسلي لنا اثنين، خلينا نذوقهن. ايه، من شوكت قمت تشتغلين؟ فلوس. عم، حتى موزك. قام فلوس. خضرواتك، حتى باذنجان باذنجان. وانا اقول هاي السيارات من لكم الفلوس. طيبة. هم؟ عمي. ما شاء الله، هذا لالنجي. سي سي هذا انا بعنا سيارتنا واشترينا مخضر وفراولة. اي، تطرد عيون، تطرد عيون، على اساس نحسدها احنا. هاش بابا، خس ما عندنا احنا. نزمي، واحد، اثنين، اخذي هاي الفراوله. ها، تريد بعد؟ لا، ما اريد. هذا كافي. ما عندي. شنو السالفة؟ ما خلى عيالك محلك. هاك. ما اريد علاقه، ما اريد علاقه. لا، ما أريد، ما ما اريد علاقه. اللهم صل على محمد وال محمد. لا لا. ها. مو الماس كله، اثنين. لا لا، شو عليك؟ احنا نشتري، ما لك علاقه، نط فلوس.